حاج حاج قريب قريب. القسمة الأولى تم، القسمة الثانية 10 من مبروك. كان شي واحد عنده جواب على السؤال علاش رانا نغرسو في الشجرة وعلاش رانا نزيدو في هذا المكان؟ نبداو بعدا بالمقدمة. علاش رانا نغرسو نتعبو كل مرة الفقراء تاع غيزة مساكين كل أسبوع ولا الفقراء تاع المحمدية والفقراء تاع شراكة والحسيان وغريس ما هو السبب؟ علاش؟ لازم لازم وما معنى جنة العارف؟ آسف مصطفى، شنو معنى جنة العارف؟ ها؟ تقول أنا أقول لك أنا عندي 50 سنة وأنا على هذا كله ماشي إنسان ينال الرضا. هذا أمان لو الناس الله تعالى ماشي. تبدو باش يستمتع فيها الإنسان يدخلها بقلب سليم يخرج غني، واللي يدخلها بقلب في حاجة أخرى ما يدي غير اللي يدخل به، اللي يدخل بالسلام يدخل بالسلام، واللي يدخل بحاجة أخرى يدخل بحاجة أخرى. باش تبقى خلاف عن سلف من هذا لهذا من جيل إلى جيل، كاين مكان وين كي يدخل الإنسان يصير نوع من الراحة الباطنية، ويصيب الجمال، جمال الطبيعة، جمال الحياة، يصيب التربية، يصيب التعليم. عندنا الاحتفال إن شاء الله في 27 في شهر داخل في شهر 9، ثم من بعد الاحتفال في أكتوبر إن شاء الله غيكون ملتقى دولي. عندنا جايين من الخارج وجايين كذلك من الجزائر من الجامعات، راهي طبعا الجامعات مش تبعت، كل جامعة مش تبعت اختصاصيين، يكون ملتقى وجوه من أوروبا، من أمريكا إلى كتب الله سبحانه وتعالى، من الأردن، يحضروا معنا في ملتقى دولي. هذه 20 سنة وأكثر وإحنا نتكلموا على هذه شجرة الأرجاء. اليوم من بعد 20 سنة عاد بدات الناس. شوف شحال ودرنا 20 سنة، 20 سنة راه جيل اللي كان في هذاك الوقت زاد اللي كان عنده 20 سنة راه اليوم ودرنا وقت كبير. وهذا الوقت هذا الوقت فإن اللي يقول الشيخ العالمي فإن الوقت لم يساعد ففي الغالب لا يعود، ما يعاودش يرجع. إن كل دقيقة، كل ثانية، كل ساعة، كل اللي تفوت ما تعاودش ترجع. إلا ما اغتنمهاش الإنسان في شيء يستنفع به وينفع به المخلوقات، راه يتسمى كيضيع الحياة نتاعو كيما الإنسان يقيس اللويز من جيبو. لأن الحياة لويز، راهي الحياة راه كنز. إذا الإنسان ما استمتعش بها باش يدير الجمال ويدير فيها النفع لنفسه ولغيره، راه ما قامش بحمل الخلافة خليفة الله في الأرض. خلق بني آدم ليكون خليفة فوق الأرض. والخلافة هذه راهي responsabilité، راهي مسؤولية. واش راه عندنا هذه المسؤولية حتى بلادنا ترجع كيما جنة العدن. شو البارح جا واحد ال commandant من رجال الدرك عندنا اللي هو مسؤول على رجال الدرك، قال لي سيد الشيخ علاش بلادنا ما تكونش هكا؟ علاش بلادنا ما تكونش؟ حاجة سهلة. شحال رانا من مليون في الجزائر؟ وعارف شحال كاين من مليون جزائري وجزائرية؟ شحال؟ 40 47 49. لو كان كل رجل، كل مرأة جزائرية، مواطن أو مواطن تغرس شجرة تغرسو شحال؟ 45. ترجع بلادنا كيما هذا. شحال تتكلف الإنسان يغرس شجرة في حياته؟ شحال تكلف عليه؟ شحال تكلف عليه وقت؟ شحال تكلف عليه مال؟ شحال تكلف عليه؟ نقدروا اسيدي شحال تكلف عليه 100,000؟ 20,000؟ شحال؟ 20,000. 20,000 اليوم شحال يدير بها الإنسان؟ يشرب بها قهوة ولا لا؟ شربت أنا شرب بها ساعتين، 45 مليون شجرة. بلاد هاد الحرارة اللي راهي عدم الماء. شوف شحال من الناس مشيت للمعسكر، الناس تشكي بالماء، محمدية الناس تشكي بالماء، الناس اللي عندهم 15 يوم ما نعرف غير زاد راه عندكم الماء موجود يوميا. الحمد لله والشكر لله. ولكن كاين بلدان اللي هو راهم مساكين مقبولين. إلا بغينا المطر يجي ولا بغينا أرحم ترحم، أرحموا هذه الأرض اللي تعيشكم. خدوها ديروا فيها النبات، لأن هذا ثاني، هذا النبات هذا راه شاهد يشهد غدوة يوم القيامة على الإنسان. من الإنسان راه ما تحسبوش هذا الشيء هذا ما عنده شي الحاسة، ربما ماشي كيما الإنسان، ولكن راه في حاسة، راه حتى هو الحياة، حتى هو راه تخرج من الماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي كيما بنادم. العنصر تاعنا واحد، كلنا ماء. الإنسان كيزيد في كرجمون يزيد وين يزيد في الماء، يزيد في البحر حتى يخرج الماء باش يخرج الإنسان معاه من بطن أمه. 80% في الإنسان ماء. نهار اللي توفى الإنسان ويندفن 80% تاع الذات تاعو ماء. وي هذاك الجسد وتمشي، يبقى شي البركة اللي تبقى معدنية، راه فينا الحديد، راه فينا الكالسيوم، راه فينا هذوك معادن تاع عبد. ولكن هذيك الروح تمشي وين؟ ترجع للملاحة، ترجع للبحر اللي خرجت منه، هذيك النقطة تعاود ترجع للبحر اللي خرجت منه. سيادنا وراو لنا الحكمة يا ودي لا تقرب. هذا كاسمه ها هو راه يسيل، ولكن لو كان نديرو في الثلاجة شنو يجبد؟ إلا ندير هكذا يسيل. ولكن النوع يعني الشكل نتاعو تغير، ولكن الأصل نتاعو تغير. لا بصح هذيك اللي نديرها في الثلاجة نسموه ماء ولا نسموه حاجة أخرى؟ شنو نسموه اللي يجي قاصع اللي يقصع؟ هاي ولي la glace ولي الثلج ولي جديد ولا، ولكن النوعية تاعو أصله H2O كما عندنا العلماء وما يعيطولوش، يعيطولو هذا هي H2O. L'hydrogène. L'hydrogène ou l'oxygène. ها اسمه له تاني اسمه واحد اخر. ولكن اذا قدرنا هذاك لما يقسع ويرجع ثلج ولا يرجع نقربوه للنار شيء الحمان، ولا درناه طيبناه باش نطيبو لاتاي نديرو الماء، والماء شي يوقع فيه لما ديروه على الجمر شنو يوقع فيه؟ يتبخر. يلا يبدا يطبخ، يبدا يجذب، نقولوا الماء راه ينطق مع بعضهم، يقول لك ما يطيب حتى الماء ينطق، واللي يعيط ويصبح هذاك اللي كان ثلج ولا ماء يصبح يولي بخار، والبخار اللي يصعد للسماء. نفس الإنسان اللي تكون تبني فينا ماء بذكر الله، هذاك الحمان هذيك الطاقة تجي تكسب الإنسان حتى توصلوا للجذب، يولي يطبخ كيما يطبخ الماء، يولي يغني كيما يغني الماء، باش الروحانية نتاعو تصعد العلمية السماوية. إذا كان على يقين وكان أن ذكر الله هذاك هو اللي ناجي، هذيك هي الطاقة اللي هي تزكي الإنسان. زكوا أنفسكم، هي اللي تعطي تزكية الإنسان، هي اللي تعلي الهمة نتاعو، هي اللي تعلي الروحانية نتاعو باش توصل تعلى. أو الله يحفظ التحرك. وترجع الأسرار، هذاك البخار يطلع للسماء ويعاود يولي سحاب ويعاود يطيح النور. اليوم ما بغاش يطيح، يفوت غير يفوت علينا يقول السلام عليكم ويروح. ما قال ما تستهدينيش. علاش؟ خاطر ما درتوليش انا نطيح، ديروا لي الشجرة واللي يطيح. ديروا الجنة اش راهم يقولوا؟ الجنة الفرنساويين داوها منا، تروح لهم يسموها الجنة. الكلمة هذه تاع الجنة شوف شحال من دولة بداتها من الكلمة العربية شحال خرجت. اللاتينيين يقولوا جنة، ال anglophones اصحاب اللغة الإنجليزية يقولوا garden، وحنا نقولوا جنة. هي أصل واحد، كلمة واحدة يشوف شحال تنطق في شحال لغة، مثل الكلمة هذه كلمة الجنة. نقولوا جنان، الجنة هي جنان فيها الخضورة، فيها الألوان، فيها الأزهار، وبعد يجي يسكنوها، يجوا أمة واحدة أخرى تجي تسكن الطيور، ثم كاين أمور أخرى، كاين الفراشة تجي ثاني هي تسكن، كاين يعني جميع أنواع الحياة يكونوا معنا حاضرين، يكونوا ساكنين معنا، لا نبات لا جماد. روحوا اقراو الفلسفة تاع الشيخ العالمي، كاين العلميات السماويات وكاين السفليات. السفليات قريتوها، ذكر فيها والله خلقكم أطوارا وجاب كل طرق، جاب من جماد، من المطلق، هو ما يقولش جماد، يقول المطلق الجسمية. شوف الحكمة تاع الشيخ هذا، المطلقة الجسمية، كل ما لها جسد. وكي تروحوا la particule، كي تروح الإنسان واش عندها جسد ولا لا؟ l'atome عندها جسد، الذرة عندها جسد، ديك الذرة عذاب، ذرة عذاب. إذا إنسان عنده الاستطاعة باش يديرها في هذيك المقدرة هذيك يمشي في وسطها عذاب. في وسطها الشمس وفيها ويدوروا عليها اكوان في دره، في دره. باش تعرفوا علاش راكم تجوا هنا، parce que ما يجيش الانسان بلا نية ولا روما، خصني نجي باش نشارك، باش تشد عليا الارض وتشد عليا الخلايق ويشد عليا الله سبحانه وتعالى اللي يشارك في هذا العمل وهذا المكان. واحد شوف كي يجي الى هذا بهذا، كل واحد يدير حقه، كل واحد يدير بركته، راهي تنفع. يجي الفوق الضيوف، عندنا الضيوف راه باش يجوا يحضروا معنا في المولد النبوي، يجوا فقراء، يجوا ناس يعني عامة الناس يشوفوا هذا المحل وشكون دار هادشي، واش داروا شي، واش دارتو شركة، شكون اللي دار هادشي هنا؟ لا زال اليوم الحمد لله في الجزائر في مستغانمين تجمع ناس وتدير فيزا وتخدم وتنقي وكذا وتخلص باش تجي، ماشي يبقى يخلصوها باش تجي. الله الله، تخلص باش تجي. يضحكنا ولا لا؟ واش جابكم شي واحد بالسيف؟ جيتو بالخاطر بالمحبة. أما لا دعوا ربي سبحانه وتعالى ماشي قادر في مكان محفوظ، ويبقى دائما يمد الرحمة، يمد العلم، يمد الكرم، يمد الجمال بحول الله وقوته. وتفكروا مرة اللي هما راهم عايشين هنا مساكن وراهم طول السنة وطول راهم خدامين وراهم قايمين، دعوا لهم ربي باش ربي يفتح عليهم وربي يعطيهم الصبر وربي يجلسهم خير الدارين. لأن ما راكمش خدامة عند أي واحد، راكم عند جبتها في معسكر ولا وقيلا ما راهمش نجيب هذاك الحديث هذاك. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: حرمت الدنيا على أهل الآخرة وحرمت الآخرة على أهل الدنيا. وحرمت الدنيا والآخرة على أهل الدنيا. حتى الآخرة ما تكلوش عندكم شي حاجة. فهمتوني ولا فهمتونيش؟ تعرفوا علاش راكم تجوا هنا؟ إلا راكم تحوسوا على فول للجنة هذه حاجة أخرى. الله. ولكن عندنا الشيخ العلوي رضي الله تعالى عنه، شوف شنو لنا في الدعاء تاع اللطفية. واختم لنا الدنيا واختم لنا دنيانا معك. زيدوا وفجي دخلها باش تكون مستور، باش يكون محفوظ، باش يكون كافي، باش الله سبحانه الدنيا تاعو ما تكون شي كي الغولة هذيك اللي تاكل. أشهد لي حرمت على أهل الدنيا الآخرة، تسمى مساكن عطاو كل الدنيا. ماشي ربي حرمها، هي حرمت نفوسهم حرمت، ماشي ربي حرم. ربي عطى كل العباد حق، لا في الدنيا ولا في الآخرة. بصح لأهل الله دار لهم حاجة spéciale، قال انتوما لا هذه ولا هذه. أصحاب القصور نعم يقرعوا الجنة يعطيهم القصور، أصحاب اللي راهم يقرعوا الحواريات ولا ما نعرف توا يكون عندهم عايش بعيد ما ياكل قصور 700، كل قصر فيه 700 بيت، كل يوم تبات في البيت حتى لا نهاية لك أبدا، حتى تعيا غير بالمشي. فهمتوني؟ وتوعوا قالوا انتوما. لا هذه لا هذه. نعطيكم الرضا. الله الله. تكونوا معايا دائما وابدا. كونوا في حضرتي. هذه الطريق جالس عليها وتبقى ان شاء الله الى الابد، كاين بها صغار وكبار واللي راهم في الحياة اليوم واللي جايين من بعد واللي تسرحوا الى رحمه الله. سنة الله في خلقه دائما ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. ماشي انا قلتها، هو قالها. ايوا شكون هو زهرو؟ شكون هو التحكيم؟ هو عطاء. الله يحفظكم. آمين. ويبارك فيكم. آمين. وحيوا بحياة الله وتنشطوا برضا الله، وحضروا مع الشجرة وهضروا مع الحجرة وهضروا باش تبقى تشهد عليكم. انا فلان، انا اللي غرستك، انا اللي غرستك. الفقراء اللي تسرحوا لرحمة الله هما اللي غرسوا هاد الارض هذه 20 سنة. شحال من واحد منهم راح لعالم الاخرة. ها المقدم تاع باريس باللحية تاعو قداش هو اللي هذا. شحال من الفقراء اللي هما تسرحوا الى رحمة الله هما اللي غرسوا. ايوا انتم ما شاء الله مازال تزيدوا تواصلوا. راني كنت من 45 عندكم ما تواصلوا. ما نخليكم، انا راه عندي ملاحظات اخرى. donc كيما نقولوا الاستراحة ساعة كملت، هيا صوالحكم نقدم. انت يدعي ربي باش ربي يحفظ ويبارك ان شاء الله في والملاقاه ان شاء الله 27 سبتمبر ان شاء الله، الاحتفال باش تشوفوا احتفال مولد النبي الشريف، هو رحمة للإنسان، ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ماشي للإنسان فقط ولكن للعالم. ندعو باش الرحمة نتاعو تكون معنا، السر نتاعو يكون معنا، والنور نتاعو تكون معنا. أيوا خطب يجب جيبوا واحد غير قصيدة نختموا بها. رجال غابوا في حضرة الله، الله الله، كتوا لي جذبوا.